السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا قضية هزت الرأي العام كله. تصوروا ابن بيشوي جلد أمه وأخواته. يلا نصلي على الرسول ونبدأ القضية في عزبة رستم محافظة الغربية. الابن الأكبر اللي هو محمد 29 سنة ليسانس حقوق، وفي معاه أخته 23 سنة وأخوه 15 سنة وأمهم. كان الجيران على طول بيسمعوا ان في خلاف ما بين محمد اللي هو الكبير مع امه واخواته بسبب الميراث، وان هو عايز ياخد اكبر يعني من الميراث بسبب ان هو الكبير، يعني نرجسيه يعني. المهم فالخلاف كبر وايه، فقد الامل فسابهم وقعد في طابق لوحده كده في نفس البيت، لغايه ما جه يوم قال لهم لا خلاص، تعالوا بقى نفتح صفحه جديده مع بعض، وانا مش عايز حاجه. وراح جاب لهم مخدر وفي العشاء حطه لهم وناموا كلهم. بعد ما ناموا خنقهم، بعد ما خنقهم جر كل واحد كده لوحده على الزريبه، كان عندهم زريبه مواشي، وخنقهم وراح قطع راسهم كلهم. وبعد ما قطع راسهم سلخ الجلد عن العظم، وراح مطلع العظم اللي كلاب عنده في مربيها في الطابق الاخير في البيت ده. واللحم قال ايه، كل شويه ايه اشوف حل اللي هو يختفي. الريحه بدات تطلع من البيت، والاهالي بدات تسال على امه واخواته، وهو ايه رده، اصل هي تعبانه، اصل هو في المذاكره. المهم لغايه ما جه وقت الريحه بقت ايه زياده في زياده، وشموا ريحه شوي. الباشا كان حضرتك بيشوي لحم اخواته وامه. فلما لقوا الريحه برضو والجيران واخدين بالهم من الموضوع ده، راح جاب ميه نار وقال يحرقهم، بس ملحقش. الموضوع ده قبض عليه. في الوقت الحادثه ده كان بيمشي في القريه عادي خالص، بيروح يجيب اكل وشرب طبيعي نهائي، ولا كان في اي حاجه عنده. راح حضر خطبه الجمعه وصلى الجمعه، وقعد يعيط في صلاه الجمعه للصبح. فالناس حتى شيخ الجامع لفت نظره وقال اللي هو متدين قوي، وان الخطبه اثرت فيه وهو كان قاتل امه واخواته. المهم الاهالي شكوا في الموضوع وراحوا مبلغين خالته، تعالي شوفي اختك وولادها مختفيين ومش عارفين حاجه، ومحمد تصرفاته مش طبيعيه. راحت بقى الخاله، وجت اختها وحاولت تدخل كذا مره، بس طبعا عماله بتخبط، محدش طبعا كان بيرد. المهم كسروا الباب، دخلوا لقوا في المواشي كميه دم غير متوقعه اللي هم يشوفوا المشهد ده. ولقوا عظام من طبعا منهم، من اختها ومن ولاد اختها. وراحوا مبلغين الشرطة، وهم الشرطة جايين، وطبعا الدنيا اتلمت على البيت. في الوقت ده محمد كان بيجيب مية نار من محل قريب منهم، وهو راجع بالجراكن لقى الدنيا دي، عرف اللي هو اتكشف، رمى الجراكن وطلع يجري. وبلغوا، وكانوا شاكين فعلا في محمد لان هو اللي على طول الوحيد انه اللي هو كان في خلافات كتيرة بسبب الميراث. وفضل محمد هارب فترة، ولكن اتقبض عليه لسه امبارح، وحولوه لمستشفى الامراض العقلية. انا مش عارفة اتحول ازاي رغم اللي هو دارس الجريمة بحرفية، يعني واحد دماغه استاذ ان هو يدبر الجريمة ويعيش في وسط الناس بالمنظر ده، ويروح الخطبة يوم الجمعة ويتأثر بالكلام. معنى كل ده ان هو واعي وفاهم هو بيعمل ايه كويس قوي. محمد على فكرة كان من الناس المتفوقين جدا جدا في الجامعة، وكان الناس كانوا بينبه عليهم قولوا لي يا مستشار، وكان عايش الدور جدا جدا اللي هو حاجة كبيرة، وقاعد مع ناس مش من مقامه يعني.
وهي دي نتيجة الأنا العالية. كانوا بيدوروا على الراس بتاعت أمه وأخته وأخوه، وما كانوش لاقيوها في الأول خالص، لغاية ما لقوها في أول دور حافر وحاطط الروس. يعني الروس في حتة، العظام في حتة، اللحم في حتة، مشفي اللحم زي ما بنشفي كده الذبيحة، يعني قاعد بيتسلى عليهم علشان يخفي جريمته. الحمد لله تم القبض عليه، والحمد لله ربنا هياخد جزاؤه، وربنا يرحم والدته واخته واخوه. السلام عليكم.